بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد إمام المرسلين وعلى آله وصحبه وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، حضرات الإخوة الكرام طلاب الدراسات الإسلامية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديثنا اليوم عن الحركة الإصلاحية في عهد المرابطين، هذه الدولة العظيمة التي كانت من الدول الإسلامية الكبرى التي غيرت وجه التاريخ الإسلامي، وقد ظهرت بعد عواصف هوجاء فكرية وسياسية اجتاحت بلاد المسلمين في القيروان وفي المغرب والأندلس، وتمثلت في المد الشيعي الذي كان قد استمر على يد الصنهاجيين الأمراء الأوائل قبل المعز بن بادس، وتيار الخوارج الذي توطن في قبائل زناتة، والفساد السياسي والعقدي الذي استشرى في عهد إمارة المغراويين في بلاد المغرب، ثم جرثومة الإلحاد والوثنية البرغواطية التي كانت قد ظهرت في تحوم المحيط الأطلسي في بلاد المغرب. وقد انبعثت دولة المرابطين من أعماق الصحراء من قبيلة لمتونة الصنهاجيين الملثمين، وهم قبائل رحل، كانوا قوما كما قال الإمام ابن خلكان لا يعرفون حرثا ولا زرعا ولا فاكهة، وإنما أموالهم الأنعام وعيشهم اللحم واللبن، يقيم أحدهم عمره لا يأكل خبزا إلا أن يمر ببلادهم التجار فيتحفونهم به. وإنما قيل لهم الملثمون لأنهم أخذوا هذه العادة من أصلهم من قبائل حمير التي كانت تتلثم لعيشهم في البلاد الصحراوية، ثم لأن الملثمين في صحراء جنوب المغرب كانوا يتعرضون لهجمات القبائل، وأحيانا يهجم اللصوص والذعار على القبيلة وليس فيها رجال إنما فيها النساء، فأمروا نساءهم أن يتلثمن، وكذلك صار هذا الأمر عند الرجال، حتى إذا هجم العدو لا يعرفوا الذين في تلك الخيام هم رجال أم نساء. ومن هنا كان المرابطون رحمة الله عليهم من القبائل العظيمة التي قضت على كل هذه الفتن التي ذكرنا في بلاد المغرب. وقد وحد المرابطون بلاد المغرب وقضوا على فتنة البرغواطيين، وأنقذ الله سبحانه وتعالى بهم ملك الأندلس من السقوط. كانت الحضارة الإسلامية آيلة إلى السقوط في بلاد الأندلس زمن ملوك الطوائف، إلا أن الله سبحانه وتعالى أخر عمرها نحو من 400 سنة أخرى على يد يوسف بن تشفين الذي أنقذ المسلمين في معركة الزلاقة. ونشرت الإسلام في ربوع المغرب من برقة إلى نهر السنغال، واستطاعت أن تقضي على جمهورية غانا التي كانت إمبراطورية غانا، وكانت إمبراطورية وثنية يومئذ. ودخل الإسلام إلى إفريقيا على يد هؤلاء المرابطين الذين ناصروا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وناصروا المذهب المالكي، ومثلوا أعظم حركة إصلاحية مرت في تاريخ المغرب الإسلامي منذ الفتح الإسلامي إلى الآن. ومن الأعلام الكبار العلماء العظام الذين كان على يدهم غراس هذه النبتة وهي الحضارة الإسلامية في زمن المرابطين هو الإمام أبو عمران الفاسي رحمه الله، المتوفى سنة 430، وهو الحافظ موسى بن عيسى بن أبي حاج بن وليم أبو عمران الفاسي، وبيتهم هو من قبيلة زناتة، من قبيلة تسمى غفجومة الزناتيين. ولد في فاس سنة 365 من بيت مشهور بالعلم كما يقول الإمام ابن الأحمر في كتابه بيوت فاس، ولهم عقب ونباهة، وفيهم نباه كان أجداده كلهم من العلماء والفضلاء، وطلب العلم في بلاد الأندلس، ثم رحل بعد ذلك إلى المشرق الإسلامي وتفقه في بلاد الأندلس. كان قد أخذ على الإمام بمحمد الأصيلي وأبي بكر الدويلي، وكذا سمع الحديث من سعيد بن نصر، وثم سافر إلى بلاد المشرق وأخذ عن أبي ذر الهروي
والإمام أبي الحسن المستملي الذي روى صحيح الإمام البخاري. وأخذ الأصول عن الإمام الباقلاني، وسمع خلقا من علماء الحجاز ومصر، ثم رجع إلى مدينة فاس في المغرب، وسكن بها مدة من الزمن، يعني مدة يسيرة، في زمن إمارة مغراوة، الذين كانوا من أهل الظلم والعسف والجور، وكانوا ينشرون البدع ويشجعون الطرق الصوفية حتى يستعبدوا بذلك عوام المسلمين. فثارت ثائرة الإمام بعمران الفاسي رحمه الله، وكان ينقم عليهم هذا الظلم والعسف، وكذلك رد على المتصوفة والمتزهد الذين كانوا في بلاده في مدينة فاس. فأفتى في مسجد كان قد بني بجبل فاس، كان يجتمع فيه الفقراء الصوفية يتلون القرآن ويذكرون حكايات الصالحين. أفتى بما أفتى به يحيى بن عمر، وقال هذه بدعة لم تكن في الزمن الأول، ونهى عن حضوره. وبذلك ثارت ثائرة المغراويين وأنكروا عليه هذا الأمر، ثم كان ذلك سبب نزوحه رحمة الله تعالى عليه من بلاد المغرب إلى القيروان، واستقر بها زمن بني زيري الصنهاجيين. وقد وافق ذلك يعني عهد الإمام العظيم الذي استأصل الله تعالى به شأفة العبيديين من بلاد القيروان، وهو الإمام المعز ابن بادس. وكان للإمام أبي عمران الفاسي كان له دور عظيم في إقناع هذا الأمير في التخلي ونقض بيعة العبيديين. ويقول الإمام ابن الأحمر صاحب كتاب بيوت فاس، قال كان يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، وبسبب ذلك أخرجه من فاس الطغاة من أهلها العاملين عليها لمغراوة، فاستقر بالقيروان. وأقبل هناك على نشر العلم، وحج إليه طلاب العلم من الآفاق الإسلامية كما يقول القاضي عياض رحمه الله، وطارت فتاويه مشرقا ومغربا. وكان من أجل الأعمال التي قام بها أنه بذر البذرة الأولى لقيام دولة المرابطين. وقد خلف أولا خلف الإمام أبو عمران الفاسي شيخه أبا الحسن القابسي المتوفى سنة 403 بالقيروان، وصار هو إمام. انتهت إليه رئاسة المالكية في بلاد القيروان، ونشر علوم السنة النبوية هناك، وناصر مذهب مالك، وحارب بدع الروافض الغلاة، وكان له أثر عظيم في نهاية العبيديين على يد المعز بن بادس. وتتلمذ على يديه خلائق من طلاب العلم من إفريقيا ومن المغرب ومن الأندلس وصقلية. يقول الإمام ابن ناجي رحمه الله يعني، ويذكر لما حضرته يعني كان الرجل يعني، ويذكر عنه أنه كان من أعلام الأمة، وأنه لما حضرت الوفاة جعلت زوجته تمرغ خدها على رجليه، فقال مرغي أو لا تمرغي، فوالله إني ما مشيت بهما إلى معصية. وكان أثره العظيم في قيام دولة المرابطين، لأنه كان متشوفا لإصلاح الأوضاع السياسية والفساد الذي كان مستشريا في بلاد المغرب يومئذ على يد إمارة مغراوة. فكان أول من بذر هذه البذرة كما يقول ابن الأحمر، وهو الذي ندب يحيى بن عمران بن إبراهيم اللمتوني الصنهاجي إلى قتال الطغاة. هو لم يعني يكتفي بمجرد إرسال أرسل إلى يحيى بن عمر إلى وجاج بن زل اللمطي لكي يرسل معه إلى صحراء المغرب من يعلم المسلمين دينهم، وإنما أمره يعني كان قد أمره بأن يهيئ العدة لقتال الطغاة من مغراوة وجهاد البرغواطيين الذين كانوا قد سيطروا على يعني منطقة تمسنا في المحيط الأطلسي من بلاد المغرب. ولما طلب منه يحيى بن عمر اللمتوني أن يرسل معه من يعلم المسلمين دينهم في بلاد المغرب، ولا سيما في الصحراء المترامية الأطراف التي كانت فيها قبائل غلب عليهم الجهل والبداوة، أرشده إلى وجاج إلى تلميذه، وجاج بن زل اللمطي هو تلميذ الإمام أبي عمران الفاسي، وكان قد أسس مدرسة للعلم الشرعي في منطقة سوس في جنوب المغرب. فقال يعني كان يفتي
بضرورة الجهاد في سبيل الله يعني لإعلاء شأن أهل السنة. وقد ذكر هذا في الفتاوى التي جمعت للإمام أبي عمران الفاسي. كان يقول: وأصل فرض الجهاد لتكون كلمة الله هي العليا وليعز دينه ويحمي بيضة المسلمين ويقهر أعداءهم، فحق على من أمكنه نصر المؤمنين الذين ضامهم عدوهم. هنا يشير إلى هؤلاء الظالمين الذين تسلطوا على بلاد المغرب، أن يبذل جهده في نصرهم نصرا مؤزرا. فكان لهذه الدعوة السلفية التي قام بها الإمام أبو عمران الفاسي رحمه الله أثر ظاهر في الإصلاح في منهج المرابطين، فهيأ الله تعالى له أن كان له هذه فسيلة الغراس التي غرسها لقيام هذه الدولة العظيمة. وقد تلاه بعد ذلك المجدد الشيخ عبد الله بن ياسين شيخ المرابطين المتوفى سنة 451، وهو عبد الله بن ياسين بن مكوك بن سير الجزولي، أحد أعلام المالكية المجاهدين وشيخ المرابطين الملثمين. جدد الإسلام بإفريقيا ووضع النواة الأولى لقيام دولة المرابطين في المغرب. يقول الإمام الرباطي: دوخ المغرب إلى أن صار يدين بتعاليم الإسلام بعد أن كاد يتقلص منه، وأصله من قرية تماموت بصحراء غانا، وطلب العلم ببلاد السوس، ولازم الشيخ وجاج بن زلو اللنطي، ثم بعد ذلك رحل إلى الأندلس ومكث بها 7 سنين يطلب علم حديث النبي صلى الله عليه وسلم ويتفقه في الدين وينهل من علم علماء الأندلس، ثم بعد ذلك رجع إلى المغرب بحرا متفجرا من العلم وشهابا واريا من الدين. وأسس في جنوب الصحراء على جزيرة في مصب نهر السنغال، أسس رباطا للعلم وللجهاد في سبيل الله بين قبائل لمتونة. وكان لما انتدبه شيخه وجاج بن زل اللنطي لكي يدخل إلى مضارب الملثمين في الصحراء، مضارب القبائل يعني قبائل الملثمين في الصحراء، عام 430 للهجرة، خرج مع يحيى بن إبراهيم وبدأ يعني يعلم هؤلاء القوم الذين كانوا جفاة غلاظا جهالا من أهل البداوة، يعلمهم تعاليم الإسلام، فأمرهم بما أمر الله سبحانه وتعالى. وقد وجدهم يتزوجون أكثر من 4 نسوة ويقارفون جميع الآثام ويستثقلون شرائع الملة الإسلامية. يقول الإمام الذهبي رحمه الله: فقص عليهم عبد الله عقائد الإسلام وقواعده وأوضح لهم حتى فهم ذلك أكثرهم، فقالوا له: أما الصلاة والزكاة فقريب، وأما قولك من قتل يقتل ومن سرق يقطع ومن زنى يجلد فلا نلتزمه فاذهب إلى غيرنا. لماذا؟ لأنهم كانوا قوما استثقلوا شرائع الله سبحانه وتعالى وكادوا أن يعني تحرشوا به حتى كادوا يقتلونه، ولما رأى إعراضهم تركهم وانتقل مع يحيى بن إبراهيم في نفر يسير إلى قبيلة لمتونة، وهذه القبيلة هي التي احتضنت دعوة المرابطين، وجعل الله سبحانه وتعالى منطلقا لهذه الإمبراطورية الإسلامية العظيمة. وقد أسس هذا الرباط العلمي والجهاد بإحدى الجزر على مصب نهر السنغال، فذاع صيته وكثر طلابه حتى اجتمع حوله نحو من 1000 رجل من صنهاجة، فسماهم المرابطين. لماذا؟ لأنهم رابطوا في هذا الرباط، والرباط الذي يكون للعلم وللجهاد في سبيل الله، وهذا الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: فذلكم الرباط. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. يقول الإمام القرطبي: الرباط هو الشخوص إلى ثغر من ثغور الجهاد في سبيل الله والمرابطة فيه، وليس الرباط هو القبوع في الزوايا والتكايا في البطالة والكسل باسم التصوف والادعاء الذي ما أنزل الله تعالى به من سلطان. وانتشرت بذلك دعوة عبد الله بن ياسين في جنوب المغرب، وبدأ أولا بالقضاء على الثورات وعلى المتمردين الذين قاموا ليعترضوا على الدعوة الإسلامية، لا سيما هؤلاء القبائل الذي كانوا يحاربون الإسلام ونشر الإسلام في تلك البلاد، من قبائل صنهاجة التي نبذت الشرائع وتمردت على الدين منذ 430 للهجرة، فدانت له قبائل عدة، منها قبيلة قدالة ولمتونة
ومسوف ولمطة، إلى أن سيطر الملثمون المرابطون على بلاد الصحراء. وكان عبد الله بن ياسين يطبق فيهم شرع الله عز وجل، ويجمع أموال الزكاة والأخماس والأعشار ويصرفها على طلبة العلم في بلاد المصامدة وقضاتها. وبعد وفاة يحيى بن إبراهيم القدالي رحمة الله عليه، جمع عبد الله بن ياسين رؤساء قبائل صنهاجة، وأمر عليهم يحيى بن عمر اللمتوني ليضمن استمرار سلطان الإمارة، فكانت السلطة الدينية لابن ياسين والإمارة السياسية لأمراء صنهاجة، وبهذا تأسست النواة الأولى لقيام لدولة المرابطين. وكذلك من مظاهر التجديد التي قام بها أنه استأصل البدع والمناكر في إمارة مغراوة، فبدأ أولا ببلاد سجل ماسة التي كان قد كتبه فقهاؤها من علماء المالكية يطلبون منه مساعدتهم للقضاء على البدعة وإقامة العدل وإظهار السنة وتخليصهم من حكم الظالمين في إمارة زناة المغراويين وزعيمهم مسعود بن واندين، الذي ثم زحف إليه عبد الله بن ياسين بجيش جرار وقضى على إمارتهم وملك سجل ماسة عام 448. وقد غير في ذلك كل المناكر التي وجدها وما يخالف الشريعة الإسلامية، وأسقط المكوس والمظالم والمغارم الثقيلة التي كان قد فرضها المغراويون على المسلمين، وحرق ديار الخمور، وأمر بقسمة الأخماس على المرابطين وفقهاء البلاد. ثم غزا قبيلة جزولة وماس من بلاد سوس وضمها للمرابطين. ولما سمع بأن الشيعة الروافض العبيديين كانوا قد سربوا إلى جنوب المغرب طائفة من الغلاة من جهتهم تسمى الطائفة البجلية الشيعية نسبة إلى عبد الله البجلي، زحف عليهم وقضى على هذه الطائفة واستأصل شأفتها. ثم بعد ذلك زحف إلى أغمات وهي قرب مراكش عام 450 للهجرة، وتتبع فلول الزناتين الذين حاربوا الإسلام وحاربوا الدين وحاربوا شعائر الله عز وجل. وسيطر بعد ذلك اتخذ من منطقة أغمات معسكرا له، ثم زحف إلى مكناسة وفزاز وشيشاوة ووادي تنسيفت، وانضمت إليه قبائل المصامدة، فقويت بذلك شوكة المرابطين وبسطوا دعوتهم على أحواز مراكش وعلى تلك البلاد بأسرها. ثم إن الله سبحانه وتعالى كذلك هيأ على يديه القضاء على دولة البرغواطيين الوثنيين، وهذه النحلة كانت قد تسربت إلى بلاد المغرب منذ زمن الخليفة هشام بن عبد الملك عام 125، حيث ظهر صالح بن طريف البرغواطي الذي كان أصله من أصل يهودي من سبط شمعون بن يعقوب، نشأ قلعة وحصن بشدون بالأندلس، ثم رحل إلى بلاد المشرق فتتلمذ على عبيد الله المعتزلي واشتغل بالسحر وبالشعوذة، لأن هذه التجارة وهذه هي البضاعة الرائجة التي يمكن أن يقنع بها العوام. أما العلم الشرعي فلا لن يجد من ورائه مثل هذا الدجل الذي قام به. ثم قدم إلى المغرب فنزل منطقة تمسنا التي هي معروفة الآن في المحيط الأطلسي، جنوب مدينة الرباط، ووجد بها قبائل من جهال البربر وأظهر لهم الزهد والصلاح. ودائما سبحان الله أي واحد دجال من الدجاجلة الذين مروا في التاريخ إلا ويتمسح ويظهر القشف والزهد أو التشيع والانتساب إلى آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، مثل ما فعل المهدي بن طومة كما سنرى، وما فعل هذا صالح بن طريف. وكان يزعم هذا صالح بن طريف أنه هو الذي ذكره الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم في قوله تعالى: وإن تظاهر عليه فإن الله ومولاه وجبريل وصالح المؤمنين. كان يزعم أنه هو صالح المؤمنين، وشرع لهم لقومه وللقبائل من الجهلة، وضع لهم شرائع ووضع لهم قرآن يتلونه بلغتهم. وتمكن هؤلاء البرغواطيين الذين التفوا حوله من حكم أجزاء من بلاد المغرب، في ظل الجهل وظل الغباء وظل التخلف، كما قال منذر بن سعيد البلوطي رحمه الله: انعق بما شئت تجد أنصارا وارمي أسفارا تجد حمارا. في كل زمان إذا ظهر من يلقي خرافة
ودجلا يجد من الأتباع حوله المئات والآلاف التي تتبعه، كما قال الإمام ابن قتيبة: والناس كأسراب طير يتبع بعضها بعضا. فلو ظهر لهم من يدعي النبوة مع علمهم أن آخر الأنبياء هو رسول الله صلى الله عليه وسلم لوجد على ذلك أتباعا وأشياعا، هم مثل السراب، أسراب الطيور التي يتبع بعضها بعضا، وإذا كان الغراب دليل قومهم مر بهم على جيف الكلاب. وقد نشر دين الوثنية وأرهج بلاد المغرب فتنا، وأضل خلقا من البربر بسبب غلبة الجهل والبداوة عليهم. يقول المؤرخ أحمد بن خالد الناصر رحمه الله، وهذا من أجل علماء التاريخ الذين كتبوا تاريخ المغرب، في كتابه الاستقصاء في أخبار المغرب الأقصى، يقول: فلما سمع عبد الله بن ياسين بحال برغواط وما هم عليه من الكفر، رأى أن من الواجب تقديم جهادهم على جهاد غيرهم، فسار إليهم في جيوش المرابطين، والأمير يومئذ على برغواط أبو حفص عبد الله، فكانت بينه وبين عبد الله بن ياسين ملاحم عظام مات فيها من الفريقين خلق كثير، وأصيب عبد الله بن ياسين الجزول رحمة الله عليه في هذه المعركة واستشهد. ثم استمر بالأمر بعده أبو بكر بن عمر الذي كان رئيسا، يعني كانت له الرئاسة السياسية، فكان أول ما فعله أبو بكر لما جهز عبد الله بن ياسين ودفنه، وقد دفن رحمة الله عليه في منطقة الرمان في قبيلة تسمى قبيلة كريفلة، ولا ذهب الإمام أبو بكر بن عمر يعني انداح في البلاد مصمما على قتال البرغواطيين، متوكلا على الله عز وجل، فأثخن فيهم قتلا وسبيا حتى تفرقوا في المكامن والغياط، واستأصل شأفتهم، وأسلم الباقون إسلاما جديدا، ومحى أبو بكر بن عمر أثر دعوتهم من المغرب. هذه كانت هي أهم المعالم التي قام بها، من معالم التجديد التي قام بها عبد الله بن ياسين رحمة الله عليه. وهذا الرجل حقيقة حين يذكر المجددون ويذكر العلماء المصلحون، مع الأسف أن كتب المعاصرين الذين تحدثوا عن الحركة السلفية وعن البعث الإسلامي في العالم العربي والإسلامي لا يذكرون أمثال هؤلاء، إنما يذكرون لنا الأقزام الذين سنأتي إليهم من الأدعياء الذين لم يقدموا للأمة الإسلامية شيئا إلا أنهم سفكوا دماء المسلمين الأبرياء، وكفروا عوام المسلمين، ونشروا فكر الغلاة في ربوع العالم الإسلامي. هؤلاء يذكرون على أنهم من المجددين وأنهم من المصلحين، وأمثال عبد الله بن ياسين يعني يضرب عنه الذكر صفحا من طرف الإعلام المأجور الذي يسيطر عليه الصهاينة الآن في العالم العربي والإسلامي. كان الإمام العالم الثاني الذي جدد الله تعالى به دين المسلمين في زمن المرابطين الأمير المجدد يوسف ابن تاشفين المتوفى سنة 500 للهجرة، وهو صاحب المغرب يوسف ابن تاشفين ابن إبراهيم بن ترقوت الصنهاجي اللمتوني، أمير المرابطين وملك الملثمين. ولد في صحراء المغرب عام 410 للهجرة، ونشأ في ظلال رباط الجهاد الذي كان لعبد الله بن ياسين، بطلا شجاعا زاهدا في الدنيا، لباسه الصوف لم يلبس قط غيره، وأكله الشعير ولحوم الإبل وألبانها. ومن هنا هذا هو الفرق بين الذين عاشوا حياة الشظف وحياة الخشونة وحياة يعني الصحراء والجهاد في سبيل الله، يعني ليس كأولئك الذين عاشوا في الترف والنعيم. وقد قال ابن خلدون رحمه الله: فصل في أن الترف والظلم مؤذن بخراب العمران. وقد ورد في الأثر: اخشوشنوا فإن النعم لا تدوم. وقد ظل الأمير يوسف بن تاشفين رحمه الله على ذلك حتى بلغ 80 سنة وهو لا زال يركب الخيل ويجاهد في سبيل الله. وتعرفون أن رحلته الأخيرة إلى بلاد الأندلس كان قد جاوز فيها 80 سنة، وقد غزا بلاد الأندلس. واليوم نلاحظ أن الخلق لم يزل في ترد واندحار. أين هم هؤلاء الأبطال وأين هم هؤلاء الرجال في عالم المسلمين؟ ما رأيناهم إلا في زمن يعني مقاومة التتار المغول من
جهة المماليك ومن جهة الأتراك العثمانيين الذين كانت أجسامهم في قوة ومنعة، وكان كذلك المرابطون رحمة الله عليهم بهذه الشاكلة. كان أول ظهور يوسف بن تاشفين مع الملثمين مع ابن عمه أبي بكر بن عمر اللمتوني الذي استولى على البلاد من تلمسان إلى المغرب، وأمر يوسف بن تاشفين أمره على البربر في بلاد المغرب، وكان سار بسيرة حسنة، أقام العدل، وكان شجاعا مهيبا، كثرت جيوشه وخافته الملوك كما يقول الإمام الذهبي رحمه الله، فأسس دولة المرابطين وقضى على نفوذ مغراوة وزناتة من بني يفرن، واستولى على حواضر المغرب، جدد الاستيلاء عليها بعد عبد الله بن ياسين على فاس ومكناسة وقلعة فازاز وإمارة سكوت البرغواطي التي كانت بطنجة. قضى على محى كل الآثار التي صارت للوثنيين البرغواطيين واستمرت في بلاد المغرب، وكان آخرها معقلهم في مدينة طنجة. واختط يوسف بن تاشفين رحمه الله اختط مدينة مراكش عام 465، وكان عظيم الشأن كبير السلطان معتدل القامة أسمر اللون نحيف الجسم خفيف العارضين. يقول الإمام الذهبي: وهو أول من تسمى بأمير المسلمين، وذلك حتى يحافظ، وكان يخطب لبني العباس، وهذا حتى يحافظ على وحدة الخلافة الإسلامية التي موطنها المشرق وموطنها بغداد، ولم يتسمى بأمير المؤمنين حتى لا ينفصل، لا يعلن انفصالا في الأمة الإسلامية ويتحيز في بلاد المغرب لوحده. ولم يزل على حاله في عزة وسلطان، بلغ ما بين برقة أي ليبيا حاليا وبلاد المغرب إلى نهر السنغال، وهذه أعظم إمبراطورية إسلامية مرت في بلاد المغرب. ثم ملك بعد ذلك إلى تخوم إمارة سرقسطة في بلاد الأندلس، ولم يزل على هذا إلى أن مات رحمة الله تعالى عليه. كما قال الذهبي: تملك مدائن كبارا بالأندلس وبالعدوى، ولو سار لتملك مصر والشام. لو استمر في الجهاد في سبيل الله وانداح إلى المشرق لسيطر ولكان يعني من الأمراء والملوك العظام الذين مروا في تاريخ الإسلام. لذلك لم يرى يوسف بن تاشفين رحمه الله أن يعني ينداح إلى بلاد المشرق وأن يتوغل فيها، وتوقف ملكه في حدود مدينة برقة التي كان قد بلغها بنو هلال وبنو سليم وعاثوا فيها فسادا فطهرها الله سبحانه وتعالى على يديه. قال ابن الأثير: كان حسن السيرة خيرا عادلا يميل إلى أهل العلم والدين ويكرمهم ويحكمهم في بلاده ويصدر عن رأيهم. ودائما صنفان إذا صلحت الأمة وإذا فسدت الأمة: العلماء والأمراء. وكان يحب العفو والصفح عن الذنوب العظام. ومن جليل أعماله أنه وحد بلاد المغرب وقضى على فتن الإمارات المتنازعة التي كانت قبله. وأول ما قام به جهاده يعني من الصليبيين في بلاد الأندلس بعد أن استقر ملكه في بلاد المغرب، انتقل إلى حماية بلاد الأندلس لما كانت تعانيه من فتن وخلاف بين أمراء يعني أمراء فتنة ملوك الطوائف التي قال فيها الشاعر: وزهدني في أرض أندلس سماع معتمد ومعتضد، ألقاب مملكة في غير موضعها كالهر يحكي انتفاخا صولة الأسد. وقد حصل هذا بعد ما قامت ما يسمى بفتنة البربر، وانقرضت دولة بني أمية في بلاد الأندلس، وصارت آلت الدولة بعد ذلك إلى المنصور بن أبي عامر، وإن كان قد صار في المسلمين يعني بالتستبداد، ولكنه حافظ على ملك المسلمين زمنا معينا. لكن لما توفي رحمة الله عليه وخلفه من جاءوا بعده كانوا ضعافا لم يستطيعوا أن يحافظوا على ذلك الملك، وافترقت يعني انقسمت الأندلس إلى إمارات يحكمها المترفون من أمراء الطوائف، وآل ملك بني أمية إلى آل حمود، إلى بني حمود الأدارسة الذين لم يطل أمدهم. ثم اقتسم هؤلاء الأمراء الأندلسيون اقتسموا مملكتهم وتفرقوا شذر مذر حتى كادت الأندلس أن تسقط بيد النصارى الذين تكالبوا عليها. يقول الناصري وهو يحدثنا عن هذه الواقعة العجيبة التي وقعت في بلاد الأندلس، يقول: فوجد العدو السبيل إلى الاستيلاء على ثغور المسلمين
وانتهاز الفرصة فيها بالتضريب بين ملوكها وإغراء بعضهم ببعض. وكان منهم ابن عباد بإشبيلية، وابن الأفطس ببطليوس، وابن ذي النون بطليطلة، وابن هود بسرقسطة، ومجاهد العامري بدانية، وغير هؤلاء. وكلهم يداري الطاغية، أي يداري الإدفونش النصراني الصليبي، إلى أن كان ما كان من أمر الإدفونش من تخريب بلاد المسلمين واستيلائه على طليطلة بعد حصاره إياه 7 سنين، ثم حصاره سرقسطة. ولما رأى أمراء الأندلس ما نزل بالمسلمين من تسلط النصارى على الثغور، أجمعوا على الاستنجاد بيوسف ابن تشافين، فكتبه أهل الأندلس وعلماء الملكية هناك يستصرخونه في انقاذ ملك الإسلام، فعبر إليهم بجيوشه الجرارة. وهي الله سبحانه وتعالى له أن طحنهم في معركة الزلاقة عام 479. ولما كما يقول ابن خلكان لما خالط عساكر المسلمين خالطوا النصارى في تلك المعركة بقيادة الإدفونش، استحر القتل في النصارى، فلم يفلت منهم غير الإدفونش الأمير مع 30 من عساكره من أصحابه، فلحق ببلده على أسوأ حال، فغنم المسلمون أسلحته وخيله وأثاثه ما ملأ أيديهم خيرا. يقول الذهبي: وثارت الفرنج بالأندلس، فعبر ابن تشافين ينجد الإسلام فطحن العدو، ثم أعجبته الأندلس فاستولى عليها وأخذ ابن عباد وسجنه. لماذا؟ لأن هؤلاء هم السبب الذي أفضى إلى هذه البلية، وإلى أنه كادت تسقط الأندلس في أيدي النصارى وتذهب وتصبح تلك الحضارة التي مرت قرابة 400 أكثر من 400 سنة يومئذ كادت أن تصبح أثرا بعد عين. وابن الشافعي رحمه الله قام بعمل جليل، وهو أنه وحد بلاد الأندلس تحت سلطان المرابطين، ونحى ملوك الطائف وسجن جلهم، وأتى بهم إلى بلاد المغرب، وقد ساق معه كما قال الذهبي: ومضوا بالمعتمد وآله إلى طنجة بعد أن أفقروهم. وكان المعتمد في ترف وفي بذخ لم يعرف من قبل، ثم سجنه في أغمات، في سجن يعرف الآن في قرية أغمات القريبة من مدينة مراكش 2 عام وزيادة في قلة وذلة. وقيل إن بنات المعتمد ابن عباد، وكان شاعرا، والعلمانيون يفتخرون بهذا الرجل الذي كان مترفا وفاسقا وماجنا، وفي الأخير حقيقة رغم ذلك لم يخون ولم يخرج عن ملك المسلمين وعن سلطان المسلمين، وإنما قاتل وقد قدم نفسه في سبيل الله، وكان هو في الواجهة قبل جيوش المرابطين. قال: حتى إذا هلكت كان لكي يحمي ولكي يكفر عن سيئاته وذنوبه التي مضت له. وكانت بنات المعتمد بن عباد كن في ترف وبذخ، فلما كان يوم العيد رآهن يغزلن الصوف بأجرة، ما يجدن ما يأكلن، وكنا يغزلن الصوف للناس بأجرة وفي أطمار رثة، رق لحالهن، ورثاهن بقصيدة مشهورة عند الأدباء: فيما مضى كنت بالأعياد مسرورا، فساءك العيد في أغمات مأسورة، ترى بناتك في الأطمار جائعة، يغزلن للناس ما يملكن قطميرا، برزن نحوك للتسليم خاشعة، أبصارهن حسيرات مكاسيرا، يطأن في الطين والأقدام حافية، كأنها لم تطأ مسكا وكافورا. لأنه كنا يمشي يطأن المسك والكافور في الأندلس، والآن صرنا يخضن في الطين. وهذا حال المترفين الذين لا يشكرون نعمة الله سبحانه وتعالى عليهم. إذا كنت في نعمة فرعها فإن الإله سريع النقم. النعم تزول بالمعاصي وتذهب، وإن العبد ليذنب الذنب الوحيد فيحرم الباب من الرزق. وكان ابن تشافين رحمه الله ناصرا للسنة، كان من الأمور التي قام بها الأمور الجليلة والعظيمة في منهج إصلاحه وتجديده أنه نصر سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وعمد إلى إحراق كتب أهل البدع وكتب الصوفية، وكان منها كتاب إحياء علوم الدين
للإمام أبي حامد الغزالي الذي كان قد اعتزل في آخر عمره في 10 سنين في المنارة الشرقية من الجامع الأموي بدمشق، ومكث سنين من الزمن يؤلف هذا الكتاب الذي هو كتاب إحياء علوم الدين. وكان قد وقعت له حيرة، وكما يزعم ويقول أنه وجد الحق في مذهب الصوفية، وملأ هذا الكتاب يعني إحياء علوم الدين شحنه بالكلام المرذول وبحكايات الصوفية وحكايات الرهبان والأمور التي ما أنزل الله تعالى بها من سلطان. وإن كان الإمام أبو حامد الغزالي رحمه الله حجة الإسلام، وفي نهاية في آخر عمره كما قال الإمام ابن تيمية مات وصحيح الإمام البخاري على صدره. ووقع له هذا الغلط بسبب ضعف علمه بعلوم الحديث، وكان يقول هو بضاعة مزجاة في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان آخر ما اشتغل به الإمام أبو حامد الغزالي هو طلب علم الحديث. مات وصحيح الإمام البخاري على صدره. يقول الإمام الذهبي: ونفق في زمانه الفقه والكتب والفروع حتى تكاسلوا. وهذا كان في زمن علي بن يوسف ابن يوسف بن تشفين. وكان يوسف بن تشفين رحمه الله شديدا على أهل البدع، وصار ابنه على شاكلته، وأهينت الفلسفة ومج الكلام، واستحكم في ذهن علي أن الكلام بدعة وما عرفه السلف، فأسرف في ذلك وكتب يتهدد ويأمر بإحراق الكتب، وكتب يأمر بإحراق تواليف الشيخ أبي حامد، وتوعد بالقتل على من كتمه بالقتل من كتمه. قال الإمام الحجوي أبو الحسن الحجوي الثعالبي، ومن العلماء المفكرين المغاربة العظام الذين يعني نصروا سنة النبي صلى الله عليه وسلم وجددوا الفقه الإسلامي، وله كتاب الفكر السامي في تاريخ الفقه الإسلامي. يقول: كان علي بن يوسف واقفا كأبيه عند إشارة الفقهاء وأهل العلم، فلما أفتوه بإحراق كتاب الإحياء كتب إلى أهل مملكته في سائر الأمصار والأقطار أن يبحثوا عن نسخ الإحياء بحثا أكيدا، ويحرق ما عثر عليه منها. فجمع من نسخها عدد كبير ببلاد الأندلس، ووضعت بصحن جامع قرطبة، وصب عليها الزيت، ثم أوقد عليها النار. وكذلك فعل بما ألفي من نسخ بمراكش، وتوالي الإحراق عليها في سائر بلاد المغرب. وفي هذا دليل ورد قاطع على أولئك الدجالين وأولئك الرويبضات الذين يزعمون أن المرابطين يعني كانوا يعبثون بالتراث الإسلامي، وأن هذا إنما كان سياسة ضد الخلافة الإسلامية في المشرق، وأن إحياء علوم الدين ليس فيه أي مشكل، لم يشكل لهم أي مشكل في زمانهم، وأن هذه مجرد فتوى سياسية. هذه الألاعيب إنما يتقنها الصحفيون والعلمانيون الذين يسودون الجرائد والصحف بمثل هذا الكلام الغث. وأما المؤرخون العظام فنحن نقرأ نصوصهم وهي واضحة وضوح الشمس في رابعة النهار. هذا التصرف كان تصرفا سياسيا وفقها موافقا للاجتهاد الشرعي الذي هو موكول لخليفة المسلمين أن يفعل، وهذا من السياسة الشرعية. في نوازل السياسة الشرعية له وجه ظاهر في سياسة الدين والدنيا، ويسوغه الخوف على العامة من الافتتان، لأن إحياء علوم الدين لا يخاطب الخاصة فقط من العلماء، وإنما كان يقرأ حتى العوام. ولما خشي علي بن يوسف أن يفتتن المسلمون بهذا الكتاب وأن يعني يسرب إليهم البدع، كتب إلى الآفاق الإسلامية بإحراقه. ولو كان الأمر مقتصرا على العلماء لكان الواجب أن ينبه إلى غوائله، وأن ينبه إلى ما فيه من الأحاديث الموضوعة والضعيفة، والعلماء رحمة الله عليهم لا يخشون من هذا، لأنهم لا يدفنون رؤوسهم في الرمال. وبعد إحراق كتاب إحياء علوم الدين للإمام أبي حامد الغزالي في ربوع بلاد المغرب، قامت قيامة كثير من المؤرخين المتصوفة الذين ألفوا في طبقات الصوفية، وكان منهم عبد الله بن أسعد اليافعي اليماني، وغيره من المؤرخين الصوفية الذين أشاعوا بين المسلمين خرافة لكي يقروا ما في إحياء علوم الدين، ويعتبروا أن إحراق الكتاب من دون المرابطين كان يعني على غير هدي الإسلام وعلى غير هدي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فادعى عبد الله بن أسعد اليماني
أن الفقيه أبا الحسن علي بن حرزهم بالغ في إنكار ما في الإحياء، وفعلا هذا كان صحيحا، أنه شارك في إحراق كتاب إحياء علوم الدين مع علماء المسلمين زمن المرابطين، وكان مسموع الكلمة، فأمر بجمع ما ظفر به من نسخ الإحياء وإحراقها في الجامع يوم الجمعة، ولم يزل ينقح ما في الإحياء ويخرج ما فيه من الغثاء ومن السخافات. قال اليافعي: فرأى تلك الليلة كأنه دخل الجامع، وإذا هو بالنبي صلى الله عليه وسلم ومعه أبو بكر وعمر رضي الله عنه، والإمام الغزالي قائم بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. فقال الغزالي: هذا خصمي يا رسول الله، فإن كان الأمر كما زعم تبت إلى الله، وإن كان شيئا حصل لي ببركتك واتباع سنة نبيك فخذ لي حقي منه. قال: ثم ناول النبي صلى الله عليه وسلم كتاب الإحياء فتصفحه النبي صلى الله عليه وسلم ورقة ورقة، ثم قال: إن هذا لشيء حسن. وهذا معناه التشريع في المنام وإقرار أكاذيب وسخافات ما إحياء علوم الدين في بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن نعلم أن التشريع إنما كان في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم في اليقظة، وكان النبي صلى الله عليه وسلم لم يصدر عنه شيء من التشريع في المنام أبدا، وقد انتهى التشريع بوفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. يقول الإمام مالك: فإن ما لم يكن يومئذ دينا لا يمكن أن يكون اليوم دينا. وهؤلاء الصوفية يفترون الكذب على الله وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم ليرهبوا عوام المسلمين وليشرعوا رسوما بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم ما أنزل الله بها من سلطان. قال: ثم ناول النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر الكتاب فنظر فيه فاستجاده، ثم ناوله عمر فأثنى عليه، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بتجريد الفقيه علي بن حرزهم عن القميص ليجلد حد المفتري. فلما جرد وضرب 5 أصوات تشفع فيه الصديق فرضي الغزالي وقام من نومه وأثر السياط على ظهره، يعني جلد في المنام ولما قام في اليقظة وجد أثار السياط على ظهره. وهذا من الكذب الصراح والعجب العجاب الذي يدعيه هؤلاء الصوفية لترويج الكذب على المسلمين. وبقي مدة، يقول اليافعي: وبقي مدة متألما يتشفع برسول الله صلى الله عليه وسلم حتى رآه ليلة فمسح على ظهره فشفي بإذن الله ولازم مطالعة الإحياء، يعني أنه تاب إلى الله تعالى ورجع عن الاعتراض على أبي حامد الغزالي وعلى الصوفية، انتقل من دين أهل السنة والجماعة إلى دين الصوفية الخرافي الأسطوري الذي يشرع كل بدعة وكل ضلالة. قال: ففتح الله عليه وصار من أكابر المشايخ أهل الظاهر والباطن، فحتى يقحموه، يعني يقحموا الفقيه المالكي رحمة الله عليه أبا علي بن حرزهم، يقحموه في طبقات المتصوفة، صنعوا هذه الخرافة، وكذلك حتى يهونوا مسألة إحراق كتاب إحياء علوم الدين من لدن المرابطين. وهذا حديث خرافة وكذب وبهتان يفتريه المتصوفة المؤرخون الذين مثل الإمام اليافعي والشعراني وغيرهم من الذين كتبوا في طبقات الصوفية. والأحداث كما نعلم التاريخية لا تصدق هذا، وكثير من المؤرخين ينكرون ذلك ويعتبرون أن هذا من الكذب والدجل الذي يستسيغه أمثال هؤلاء. نسأل الله تعالى السلامة والعافية. وقد رد على كتاب إحياء علوم الدين كثير من أئمة المسلمين، كان منهم الإمام أبو عبد الله المازري رحمة الله عليه، وأئمة الإسلام كما نعلم كانوا دائما بالمرصاد لمثل هذا الدجل ولمثل هذا الكذب. أبو عبد الله المازري ألف كتاب الكشف والإنباء عن كتاب الإحياء، وكان مما قال في هذا الكتاب: وفيه كثير من الآثار عن النبي صلى الله عليه وسلم لفق فيه الثابت بغير الثابت، وكذا ما أورده عن السلف لا يمكن ثبوته كله. ثم الإمام أبو عبد الله محمد بن حمدين القرطبي كان ممن تصدى
للرد على كتاب إحياء علوم الدين وبيان خطره للمسلمين، قال: إن بعض من يعظ ممن ينتحل رسم الفقه ثم تبرأ منه شغفا بالشرعة الغزالية والنحلة الصوفية أنشأ كراسة تشتمل على معنى التعصب لكتاب أبي حامد إمام بدعتهم، فأين هو من شنع مناكيره ومضاليل أساطيره المباينة للدين؟ وزعم أن هذا من علم المعاملة المفضي إلى علم المكاشفة الواقع بهم على سر الربوبية الذي لا يسفر عن قناعه ولا يفوز باطلاعه إلا من تمطى إليه ثبج ضلالته التي رفع لهم أعلامها وشرع لهم أحكامها. ثم ذكر من سخافاته أنه كان يقول إن الإنسان لما يفتح الله تعالى عليه بأنوار الكشف تنكشف له العلوم المرموزة المحجوبة فيجلس فارغ القلب مجموع الهم يقول الله الله على الدوام، فليفرغ قلبه ولا يشتغل بتلاوة قرآن ولا كتب حديث، فإذا بلغ هذا الحد التزم الخلوة في بيت مظلم وتدثر بكسائه، فحينئذ يسمع نداء الحق: يا أيها المدثر ويا أيها المزمل. يقول الإمام أبو عبد الله بن حمدين: قلت سيد الخلق إنما سمع يا أيها المدثر من جبريل عن الله، وهذا الأحمق لم يسمع نداء الحق أبدا، بل سمع شيطانا أو سمع شيئا لا حقيقة له من طيش دماغه. وكان كذلك من أئمة المسلمين الكبار الإمام أبو بكر الطرطوشي رحمه الله، وسيأتي بإذن الله تعالى بيان ردوده النافعة على هذا الكتاب في محله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا مراشدنا ويسدد خطانا ويوفقنا وإياكم لصالح القول والعمل. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.